السلام عليكم البنات، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا على خير وبخير ان شاء الله. اليوم فيديو جديد، فيديو ديال هاد لي طاغط اللي كيجيو ساهلين وبساطين والمكونات متوفره في كل بيت. بقاو معايا تشوفوا المقادير والطريقه ديال التحضير. بالنسبه لبنات المقادير غادي نحتاجوا 2 كيسان ديال الدقيق، 2 كيسان ونص ديال الدقيق مع الكاس الثالث مع مرش. غادي نحتاجوا كاس ديال السكر ثقيل حتى هو مع مرش. غادي نحتاجوا 4 ديال المعالق ديال الزبده وبيضه، قبيصه ديال الخمارات الحلوه وقبيصه ديال الفاني، وكنحتاجوا قبيصه ديال الملح. وعلى بركه الله غادي نديروا الدقيق هكا، دقيق 2 كيسان ونص ديال الدقيق. غادي نديروا سكر ثقيل بحال هكا، وغنحتاجوا قبيصه ديال الخمارات الحلوه، غير قبيصه ما تكثروش، وغنحتاجوا الفاني بحال هكا. صافي غنديروا قبيصه بعدا د الملحه، قبيصه هكا د الملحه صافي. وغنخلطوا النواشف بحال هكا، هما النواشف كيتخلطوا، كنخلطوهم مزيان مزيان. السكر كلاصي يكون من قبل مغربل بحال هكا. كنخلطوا هاد النواشف، انا غنخلطهم ونرجع معكم. من بعد كنضيفوا الزبده، 4 المعالق ديال الزبده. هاد لاباط صابلي كتخدم غير هكا بالاصابع ديالنا، ماشي نعجنوها، غير هكا نغملوها بالاطراف ديال الصبع ديالنا بحال هكا. هانتوما كيف كتشوفوا معايا ترمل كامله ديك الزبده دار في الدقيق. البنات هاي منين ترملت ليا الزبده الدقيق، منين ترمل ليا مع الزبده هكا، انا غنضيف فيهم هنا بيضه بحال هكا صافي. هاد البيضه هي اللي غنجمعوا بها هاد الخليط. انا غنجمعها ونرجع معكم. من بعد البنات العجين ديالنا ها هي راني جمعتها. هذيك البيضه اللي كنديرو هي اللي كتجمع لينا العجين. دابا غادي نديروها في فيلم اليمونتير هكا، غادي نجمعوها من بعد. ها هي من بعد غادي ندخلوها المجمد لمده ديال ساعه. شحال ما هي الصراحه شحال ما كانت خدات الوقت ديالها في المجمد، شحال ما كتعطي النتيجه اللي هي زوينه. دابا غنديروها في المجمد، ديك الساعه منين غادي تبرد لينا العجين غادي نرجع معكم. بالنسبه للبنات العجين ديالنا ها هو شكلته كيف كتشوفوا معايا، شكلته في هذا الليمون. غير هو ضغطوا عليهم من هنا، هاد منين تشكلوهم ضغطوا عليهم مزيان من هاد الجنيبات، حاولوا تضغطوا عليهم. دابا غادي ندخلهم المجمد، عاودوا يقبطوا راسهم. من بعد من غنخرجهم غادي نثقبهم. حاولوا تثقبوهم هكا بفرشيطه ولا بكيغدون ولا اللي بغيتو نتوما، تثقبوهم مزيان صافي. وان شاء الله دوزوا معايا نحضروا لاكاناش. بالنسبه للبنات لاكاناش كنحتاجوا فيه حامضه معصره، كنحتاجوا 3 ديال صفار د البيض، كنحتاجوا 2 معالق ديال النشا، معالق يكونوا د النشا كبارين، 1 ساشي ديال الفاني، وكنحتاجوا 2 معالق ديال الزبده. بالنسبه للبنات البياض البيض راه مازالين غادي نحتاجو. غادي نبداو بالحامض، كنخويف هكا. كنضيفوا البياض البيض، صفار د البيض سمحوا لي،
وكنديروا ساشي ديال الفاني. وكنتبعوا لهم النشا بحال هكا. غنحركو مزيان. بالنسبه للبنات لاكاناش ديالنا كديروا في النار اللي هي مهيله مع التحريك. من بعد كنديروا ليه هاد 2 معالق ديال الزبده اللي قلت لكم، كنديرهم وكنحركوهم. انا غنحركهم ونرجع معكم. غادي نغطيها من الداخل، غطيوها من الداخل باش ما كتشكلش ديك القشره. غطيوها من الداخل مزيان صافي. ديروها هي في الثلاجه واحد شويه، من بعد نخرجوها ان شاء الله. وهانتوما غتشوفوا شنو نحضروا معكم من المورينغ. بالنسبه للبنات لاموران كنحتاجو كاس ديال السكر سنيده، وكنحتاجو 3 ديال الابيض البيض اللي كانوا بقاو لينا من لاكاناش، هما اللي كنحضروا بهم لاموران. هانتوما غتشوفوا معايا الطريقه. البنات لاكاناش هاي انا من خرجتها من المجمد راني طربتها كيف كتشوفوا. هذا البنات هانتوما شفتوا لي طاخت ديالنا عمرناهم بهاد لاكاناش. دابا غنديروا لهم هاد لامورينغ. هانتوما كيف كتشوفوا البنات لي طاخت ديالنا زيناهم بهاد لامورينغ. دابا غادي ندخلهم الفران يكون محلول، ما تسدوش عليهم. هاد الطريقه بلاصه الشاليمو. اللي ما عندهم الشاليمو وما متوفرش عندهم يدخلهم الفران ويخليه محلول صافي حتى كيتحمروا غير شويه صافي كتخرجهم 1-2 دقائق هكاك صافي. هانتوما غتشوفوا معنا الشكل النهائي ديالهم. البنات هادو هما لي طاخت ديالنا ديال اليوم. كنتمنى انكم يعجبوكم وتجربوهم. ما تنسوناش بلي لايك والتعليقات ديالكم. نتلاقاو الى فيديو جديد.